هيدي اللي اسمها هند قال بدها تخلص هاللعبة. انت راسك مش مركب. انت ليه ما عم تردي؟ انت مريضة. كيف الواحد هيك بيترك كل شيء وبيمشي؟ كيف؟ هلا بدك تحكي وهلا بدك تجاوبيني، ما تتركني لو شو ما صار. لا بدي اتركك. اللي بحب ما بينسى، بس الحب لوحده ما بطعم خبز. اي ساعة نازلة انت وهيدا الختيارة على بيروت؟ لحد هون وبس. كارما. شو هو اللي بيضمن لي انه انا من بعد ما سلمك المصاري تبطل تبتزني؟ من الأربعاء للجمعة 8:45 المساء على ال MTV.